بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله قل يا شعشاع جديد يفتح عليك يا مولانا. تكبير. ما شاء الله مولانا، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هذا فوق عليك يا مولانا. اقرأ زيدنا زيدنا. قل ما شاء الله مولانا. والله لن نملك على أنفسنا بعد استماع مثل هذه القراءة وهذه المقامات. ما شاء الله. الصوت العذب الخلاب. ما شاء الله، بارك الله في صوتك، فتح الله عليك. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. الله ما شاء الله. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا سبحانك يا رب. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين.
صدق الله العظيم. الفاتحة.